جيت على الإمارات بال 2008. 2008 كانت بداية دخولك لدولة الإمارات العربية المتحدة في أواخر 2008 تقريبا؟ نعم، بأيلول 2008. وبدأت بداية بسيطة في البداية؟ بدأت مع شركة سعودية في إدارة مشاريعها، وأيضا نظرا للظروف ركود الاقتصاد العالمي وفي تلك الفترة نعم. يعني ما كان هذا الهدف اللي جيت عليه، فإلى أن أسست شركتي. صبرت حتى 2012 وأسست الشركة الحالية. وكانت بداية تأسيسك لشركة من جديد 2012. نعم. كان مجال عملها صيانة تقنية وخدمات للقطاع العقاري. جميل. في دبي. ثم انتقلت إلى مرحلة جديدة من تأسيس المشاريع. طبعا طورنا الخدمات وطورنا نفسنا أكيد، بحيث أنه صار عندنا التصميم والتصميم الداخلي والأعمال الهندسية. هذه الشركة الثانية؟ هاي الشركة لا، هي نفس الشركة بس تطورت وأضيفت النشاطات والشكل القانوني أكيد. وصرنا صرنا ناخذ أعمال من التصميم لغاية التنفيذ حتى الفرش وأعمال الديكور ثم حتى أي عام هذا هذا حتى الآن ساري حتى الآن. ثم انطلقت في هناك يعني شركة جديدة غير أو عمل ثالث، خلينا نقول في عمل ثالث وهو صناعة المفروشات. وهذا كان أحدث صناعة وتخدم الشركة. يعني تخدم هذه الثلاث أقسام تخدم بعض. كلها تخدم الشركة. تخدم بعض. نعم. وفي المستقبل هل هناك من طموح قادم إن شاء الله؟ إن شاء الله توسع أكيد.